حنا الا خرجنا من هنا حنا وهاد الوليدات جوج وهو بحري، ما حنا ما عندناش باش غنمشيو، فين غنمشيو؟ الاسعار غالية، الكرا غالي، المصاريف غالية. صدمونا، تصدمنا، لا صغير ولا كبير، كلشي تصدم. الناس مساكن كاين اللي بليحيتو كيبكي، راه الناس كتباكى، راه الناس راه ما قدرت تبين قدام الكاميرا، كلشي تيتخبى مسكين، تيتدرج، ما حشم يتواجه، حشم على الشعب وعلى العالم يتفرج فيه هو تيبكي. راه الناس كتباكى، راه حشومه لهذا الشيء، راه خاصهم يحسوا بينا، حسوا بينا يا المغاربة يا خوتنا، يا الاسلام يا خوتنا، حسوا بينا يا المواطنين، حسوا بينا يا السلطة. حنا راه من كورونا للان ما كاينش واحد ما اتصل بينا، يجي يعيطوا علينا ونجلسوا معاهم ونسويو معاهم، بغاو نخلصوا شي حاجة، بغاو اي حاجة نديروها، حنا راه هنا الاشارة ديال الدولة وديال السلطة ديال البلاد. حنا ماشي ضد القانون وماشي زعما عشوائيين، حنا مع المصلحة ديال البلاد. ولا شفتوا تيفنيت راه ما كانتش هكا، راه بالشباب ديال تيفنيت هما اللي نقاوها، هما اللي محافظين على الامن ديالها، هما اللي محافظين على النظافة ديالها. الزناقي كنديروا لهم ال béton، كنديروا الدروج، كنديروا l'éclairage solaire، باللي قسم الله بيناتنا وعايشين مع بعضياتنا وردين البال لبعضياتنا. باش تجي السلطة بين الليلتين وضحاها ويعطوك 5 ايام يقول لك خوي راه غيقتلني، راه التاريخ ديالي كامل غيمحيه في يومين. هادشي اللي ما قبلناش، حنا ما كنطلبوا حتى شي تعويض، ما بغينا حتى شي تعويض. حنا الدولة تجلس معنا à table، في صيفط السيد العامل، في صيفط السيد الباشا، في صيفط الناس ديال التجهيز اللي جاو كيعطيونا المراسلات، يجلسوا معنا كاع اي واحد، اي chacun les intervenants اللي qui vont intervenir في هذا le dossier يجلسوا معنا حنا كشباب، كناس واعيين، كاولاد المنطقة، وحنا مستعدين. علاش حنا ما بغيناش التعويض، ما يعوضوناش. حنا الدولة اللي بغاتنا نساهموا نخلصوا، عندنا شي حاجة ما نخلصوها. حنا مع المصلحة ديال البلاد، حنا مع المشاريع اللي سيدنا الله ينصرو في الخطاب الاخير هضر على المحيط الاطلسي، حنا معاه، حنا جنود مجندين موراه. ولكن ما يجيش واحد ممثل جلاله الملك في المنطقة في صفة السيد العامل او لا شي واحد اخر ويجي في ظرف 5 ايام يراسل. انا كنهضر بصفتي انا ماشي ملك، انا الدار ديال با باقي على وجه على ارض الحياة، ولكن انا عشت هنا، انا كليت من الخيرات ديال هذه البلاد، انا قريت برزق هذه البلاد، ترجلت برزق هذه البلاد، انا وليت راجل بهذا الكتاب اللي كتشوف من هذه البلاد هذه. donc التاريخ ديالي غيمحي لي هاد الناس، غيمحيو التاريخ ديالنا. بين عشية وضحاها صدمونا، وحنا في ازمة مأزمين، وحنا كنتأزموا كثر دابا وغنولوا في التشرد، ازمة والتشرد. انا الوالد ديالي والوالد ديال الوجد ديالي ولاد هاد المنطقة هذه، كبرنا في هاد المنطقة هذه، عندنا ارتباط تاريخي بهاد المنطقة هذه. تقريبا حنا انا شخصيا مده 40 سنة كبرت في هذه البلاصة هذه، وعندنا des souvenirs مع هذه البلاد، مع هذه المنطقة. حنا للاسف ما بغيناش التعويض. انا شخصيا الحمد لله خدمت وقريت وجاهدت ووفرت le strict minimum باش نعيش. ما كانت الدولة انا بالعكس كنأدي الواجبات ديالي والقوانين اللي كتسالي الدولة كنخلصها، ما كنطلب من الدولة حتى شي تعويض. انا اللي بغيت هذا le patrimoine، هذا التاريخ ديالنا راه غيمحيو واحد 40 عام من انا كشخص كنهضر على راسي، راه غيمحيو 40 عام من الذاكرة ديالنا. وتيفنيت راه c'est un patrimoine اللي كيتباع على الصعيد العالمي. راه الى مشات تيفنيت راه غيقتلوا الناس المهنيين ديال اكادير وديال مراكش وديال المغرب كامل وديال ورزازات وديال بلايص اخرين. تصوروا افلام مغربية هنا في تيفنيت. هذاك السيد اللي عنده agence touristique في تيفنيت في اكادير، راه فاش كيجي السائح كيهبط في مطار المسيرة وكيمشي l'hôtel 5 étoiles، راه كيبيع ليه le spot ديال تيفنيت، كيقول ليه غنمشيو le village de pêcheurs، غنمشيو لقرية الصيادين. نهار جا تحديد الملك البحري في 2008 وقبل وهذا ما اش غنديروا؟ خاصنا الحل، ماشي نجيو نتلاحوا. رانا مواطنه، رانا مواطنه مغربية، راه خصني الحل. راه حنا غنتشردوا، راه غنتشردوا. عرفتي شنو التشرد؟ التشرد لا ولادنا لا حنا، التشرد هذا راه التشرد. هز كاشتك وسير طلع للغابه نعس فيها، ولا دير شي قنبه وسير شنق راسك. هذا الشيء اللي دايرين لينا. كبرنا في هذه المنطقة وكلينا وشربنا من الخير ديالها. ماشي غير بحر ولا غير بناية ولا شي حاجة. حنا تيفنيت هي ارتباط وجداني اول حاجة، والتيفنيت هي ثقافة ديال العيش بالنسبة لينا وبالنسبة.